نتكلموا على باحث جزائري في الصين، تكلمني عليه وزير التعليم العالي. عندهم طريقه، لان le test هذا يتطلب y a aussi bon pour باش نقولوه يتطلب 3 سوايع ولا 5 سوايع pour avoir le résultat. هذا c'est un test 10 دقائق، 15 دقيقه. انا ننتظروا، ماهوش مأكد، ماهوش مضمون 100%. ما حنا يساعدنا ما في المطار يكون واحد عنده الحمى، نوجهوه القاعة à côté، نديروا le test، يساعدنا.